السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخوكم مصطفى عيد. النهاردة يا شباب جايب لكم الأداة اللي الناس كانت بتسألني عليها قبل كده. كنت أنا شاري شوية حاجات من الإنترنت ولفت نظر أحد الأشخاص وقال لي يا ريت توريني المنتج دوت اللي هو المنتج بتاع الشخير. الناس اللي هي عندها صعوبة في التنفس وبتشخر ياما وهي نايمة. طبعا انا ما بشخرش فمش هقدر احكم على المنتج بنسبة 100%، لكن اللي انا واثق منه ومتأكد منه ان هو بيخلي التنفس افضل بكتير. لان كان عندي احد اصدقائي عنده مشكلة في الجزء بتاع المناخير، في العظمة بتاعة المناخير هنا كان حصل له كسر وما بيقدرش ان هو يتنفس. فجبنا له زي نظام لزقة بتتلزق على المناخير بحيث توسع الجيوب الأنفية معاه بحيث إن هو يقدر يتنفس وهو نايم، ونجحت معاه جدا. بيقول لي أنا بقيت أتنفس وأنا نايم. لكن مشكلة اللزقة كانت ضعيفة جدا وما كانتش حل إن هي عملي معاه. فكان الحل ان احنا نقدر نجيب له المنتج ده. طبعا في منه اشكال والوان كتيرة، لكن المضمون واحد اللي هو بنفس المنظر ده كده، اللي هي عبارة عن كبسولات. هوريكم الكبسولات، ادي الكبسولات وادي المنتج هوريكم. تمام، هو الموضوع بسيط وسهل. هي عبارة عن كبسولات ممغنطة، كبسولات ممغنطة. جميل. ومعاك الأداة ديت بنفس المنظر كده. بتاخد الكبسولة الممغنطة، جميل، وبتلزقها على جنب من الجناب اللي هم بتوع المناخير، وتاخد كبسولة تانية وتلزقها هنا. جميل. بعد كده بتقدر ان انت تشوف الحجم اللي انت عايزه بالظبط المناسب ليك والافضل ليك. هو هنا في عندك ادي مقاس، ادي 2، ادي 3، وادي الرابع في ايدي. واوتوماتيك اول ما بتركبها على مناخيرك بتفتح لك مجرى التنفس بتاعك، تقدر ان انت تتنفس وانت نايم. اللي انا واثق منه 100% ان هي بتقلل الشخير لكن ما بتمنعهوش نهائي. الناس اللي عندها مشاكل طبية الافضل طبعا دكتور. طبعا بيجي كتيب معاها بطريقة الاستخدام زي ما شرحت لكم كده بالظبط. الاحسن والافضل طبعا في الحالات القوية جدا ان انت تستشير الطبيب بتاعك. جبت الحاجات ديت هتلاقيها موجودة على امازون، هتلاقيها موجودة على تيمو. معظم البرامج التسويقية الموجودة على الانترنت هتلاقي المنتج ده بيتباع باشكال والوان واحجام. السعر بتاعه هو عبارة عن المنتج دوت عبارة عن 4 قطع والجزء الممغنط. تمام. والكبسولات، الكبسولات انا جايب حوالي 100 كبسولة بحيث في كل مرة يقدر ان هو يستخدم في المرة الواحدة في النومة الواحدة كبسولة، كبسولتين في اليوم الواحد. يبقى هو معاه حوالي 50 يوم. وتقدر تطلب اكتر بعد كده، وممكن برضو في حاجات اقل. بالنسبة للسعر، السعر بالظبط عامل $5. $5 يعني بما يعادل مثلا 250 جنيه. يبقى 250 جنيه القطع ب100 كبسولة. طبعا بتتراوح أسعارها من شخص للتاني ومن موقع للتاني. ده كل الموضوع يا شباب. لو في عندك أي تعليق اتفضل اكتبهولي في الكومنتات. أتمنى أنكم فدتكم وشفاكم الله وعافاكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.